السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم معنا في قناة أجد ذوق غادي نشوفوا مع بعضياتنا 3 وصفات. أول وصفة هي عبارة عن دجاج كنتاكي. لهاد الوصفة هذه غادي نحتاجو كاس ديال الدقيق، بيضة. بالنسبة للتوابل غادي نحتاجو سكينجبير، ملحة، الابزار، توابل ديال الدجاج، كمون وبودرة ديال الثوم. غادي نضيفو نص كاس ديال الحليب. غادي نخلطو هادشي مزيان حتى يتجانس مع بعضياتو. بالنسبه لهاد الكميه هادي يعني تقدروا تزيدوا كيف ما تقدروا تنقصوا على حسب الدجاج اللي عندكم. من بعد غادي نضيفو نص كاس ديال الماء. بالنسبه للماء غادي يرخي لينا العجين، ما غيخليش لينا عاقد. من بعد غادي نضيفو دانون طبيعي ناتور. بالنسبه للدانون مهم جدا في هذه الوصفه، هو اللي كيفتي لينا الدجاج. كنضيفو الكميه كامله دانون كامل. كنخلطو هادشي مزيان حتى ينسجم. من بعد كنضيفو راس معلقه ديال الخميره، واخر حاجه قطرات من الحامض. بالنسبه لهذا الخليط هذا من الافضل نرقدو فيه الفخيضات لمده ليله كامله. كنجيبو الفخيضات ديالنا كنرقدوهم مزيان في هذا الخليط، كنغطسوهم ما كيبقاوش باينين. يعني تقدروا ديروا فخيضات كيف ما تقدروا ديروا جوانح، كيف ما تقدروا ديروا طراف ديال الصدر، يعني على حسب المتوفر. هنا كيف ما شفتوا خلطت درت فخيضات ودرت جوانح. من بعد كنديروا هذا الخليط في الثلاجه كيف ما قلت لمده ليله كامله من الافضل. من بعد في اليوم الموالي يعني لا غد ليل ملي كنجيو غادي نقليوهم، كنوجدوا 2 كيسان ديال الدقيق، فله حمراء، كمون، الابزار، توابل ديال الدجاج وبودره ديال الثوم والملح بطبيعه الحال. اللي كيبغي الحار يزيد شويه ديال السودانيه كيعطيهم واحد الطعم اللي هو زوين. كنخلطوا هادشي مزيان حتى ينسجم. من بعد كنجيبوا الفخيضات ديالنا كنغطسوهم مزيان في هذا الخليط حيت هو الطبقه المقرمشه لهاد الفخيضات. في هذا الاثناء كنديروا الزيت سخون مزيان، كنديروا كميه جد معقوله من الزيت حتى يتغطسوا لينا الفخيضات ديالنا باش يطيبوا مزيان. كما كتشوفوا معايا يعني الفخيضات كيتغطسوا بالزيت كيبقاوش باينين. مره كنقلبوهم. من بعد ملي كيتحمروا يعني خاصهم يتحمروا مزيان. كما كتشوفوا معايا هاهما تحمروا. كنديرهم فوق بابي ابسوربون. هما في الحقيقه ما كيجوش مزيتين بتاتا، واخا هكاك كنديرهم فوق بابي ابسورب. من بعد الوصفه الثانيه اللي هي لا سالاد ديال كنتاكي. لهاد لا سالاد هادي غادي نحتاجو زلافه ديال المكور، زلافه ديال خيزو. بالنسبه للمكور وخيزو محكوكين في الرقيق، وتفاح كذلك. كنضيفو نص كاس ديال الحليب، كنضيفو 2 معالق صغار ديال سنيده، كنخلطوهم مزيان.
بالنسبه لهاد لاصالاد هادي توجدوها في اخر دقيقه وديروها في الثلاجه تبرد. من بعد العصير المرافق كنحتاجو حامضه، نص حامضه عفوا، وليمونه. كنديروهم في الفريغو حتى كيتلجوا مزيان. من بعد كنجبدوهم كنقطعوهم شرائح، كنحيدو منهم العظم، لا بالنسبه لليمون ولا بالنسبه للحامض، يعني خاص العظم ما يبقاش فيهم بتاتا، حيت العظم هو اللي كيخلي العصير يجينا مر. كما كتشوفوا معايا كنحيدو العظم مزيان، كنخليوهش. كنجيبو مولينكس كنطحنو. بالنسبه للسنيده يعني على حسب الذوق، يعني هنا درنا 3 المعالق. السنيده كتبقى اختياريه. من بعد كنجيبو لترو ديال الماء، يعني هاد الكميه هذه كتعطينا كميه اللي هي جد معقوله. كنطحنو مزيان. من بعد كنصفيو هذا الخليط باش ما يبقاش لينا فيه تكتلات. يعني هذا العصير هذا كيجي زوين، كيجي خاتر. كما كتشوفوا معايا ها هو العصير ديالنا وجد. يعني دابا غادي نقدموه، كيجي خاتر. كنصحكم تجربوه. من بعد كيف ما كتشوفوا معايا الطبق ها هو ديالنا وجد. دجاج كينتاكي كيجيو لذاذ مقرمشين، والاهم انهم طايبين مزيان. لاصالاد ديالنا بنينه وزوينه بزاف، نقدروا نديروها كصلاد يوميا. الى عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا بجيم، كومونتير، ابوني، والى فيديو قادم ان شاء الله.